Voilà, donc faire de la démonstration ديال نشوفوا comment parser des données représentées sous format JSON. d'accord كيفاش نقراو JSON فواحد l'application Android. d'accord donc بالنسبة للإكزومبل اللي غادي نحاولو نشوفوه دونك هو هذا. دونك غادي نحاول الانترفاس غادي يكون فيها واحد لاكتيفيتي دونك كيافيش واحد لونسومبل ديال لي ديستيناسيون. d'accord دونك هادوك لي ديستيناسيون غادي يكونوا مستوكين سو فورما جيسون. d'accord دونك غادي نشوفوا لا ديمونستراسيون دونك هي هادي. كما كتلاحظ دونك هنايا عندي ثلاثه ديال لي زوبجي ديستيناسيون هنايا. d'accord دونك افيشيتهم في واحد الريسايكلر فيو وبيان سور بحيث كنكليكي على واحد الايتم هنايا لاحظ معايا كي افيشي لي لا دات ديال هاد لو تراجي مثلا. باغ اكزومبل فينيس بحيث غادي نكليكي فيها غادي يقول لي لا دات هي لو 1 اوت 2021. دونك باري مثلا هي لو 10 اوت 2021. امستردام باغ اكزومبل لو 20 اوت 2021. دونك بالنسبه للريسايكلر فيو ديجا شفنا كيفاش كان افيشيو فيه دي زوبجي الا بغيت تدخل. دونك اللي جديد هنا في هاد لا ديمونستراسيون وهو هذاك الاراي ليست. فهمنا هذاك الاراي ليست اللي فيه لي زوبجي غادي نقراهم من الجيسون بما غادي نبارسي الجيسون. داكور وغادي نحاول نقراوه. دونك اول حاجه كما كنعرفوا اول حاجه غادي نبداو نكريو لا كلاس ميتي بويسكو جو في مانيبيولي دي زوبجي ديستيناسيون. دونك غادي نكريو واحد لا كلاس ديستيناسيون. دونك بالنسبه لي زاتريبيو اللي عندي هنايا في ديستيناسيون عندي جوج ديال لي شين دو كاركتير اللي هما لو نون ولا دات. داكور ولا فوتو ديالها ديكلاريتها دراوابل. دونك غير هنايا لا ليست ديال لي فوتو مثلا بويسكو دابا هاد لي فوتو غادي نستوكيهم عندي في لابليكاسيون دونك خصني ننزلهم في هذاك لو دوسيي دراوابل اللي كاين في الريسورس. دونك مثلا هنا عندي امستردام. داكور وعندي فينيس وعندي باري. دونك بالنسبه قلنا لا كلاس ميتي عندي هي ديستيناسيون. دونك عندي لو نون ولا دات ديكلاريتهم شين دو كاركتير مي لا فوتو ديكلاريتها دراوابل. دونك بالنسبه للكونستركتور كنعرفو نجينيريوه. داكور دونك كونستركتور في جافا كياخد السميه ديال لا كلاس وكياخد لي بارامتر شحال ما بغيتي من بارامتر غادي تانستونسي به لوبجي ديالك. دونك في هذه الحاله انا كريت ان كونستركتور دينيسياليزاسيون بمعنى كنعطيه كاع لي بارامتر كاملين هو كي انستونسيهم. داكور دونك انا نورمالمون باش نكونو بلو دونك هنايا باش نكونو بلو بريسي دونك غادي نحاولو نزيدو ديس هنايا لان ديس كما كتعرفوا ديس فوسط الكونستركتور كتريفيرونسي لوبجي اللي غادي يتكريا بمعنى ديس بوان نون في هذه الحاله بمعنى لو نون ديال لوبجي اللي غادي يتكريا هو هذا اللي غادي نكون عطيتك في البارامتر هنا. داكور دونك بويسكو ديكلاريتهم بريفي عاوتاني كرييت لي سيت و لي جيت. دونك كما كتعرفوا لي سيت سون دي بروسيدور سيتادير فويد ما كيردو والو. داكور و لي جيت كيردو لو تيب ديال هذاك l'attribut. Donc tu fais le normalement return this.no. D'accord. Donc return this.date destination الى اخره. دونك انا غير بحيت جينيريتهم بالاسيستون داكشي علاش ما عملش this. داكور فوقاش كتكون ديس اوبليغاتوار دونك بحيث كيكون هاد السميه مثلا ديال هاد الفاريابل سميتيها بنفس السميه ديال لاتريبيو اللي عندك. يعني في هاد الحاله اوبليجي باش تفرق ما بين البارامتر و لاتريبيو ديال لوبجي. نتوما خذوا لابيتود ديما شي حاجه د لوبجي عملوا لها ديس بوين. دونك هادي هي ليطاب الاولى كما كنعرفوا هي نكريو لا كلاس ميتي بويسكو غادي مانيبيولي دي زوبجي ديستيناسيون خصني نكري لهم لا كلاس ديالهم وخصني نكري واحد الكونستركتور باش نقدر انستونسي دي زوبجي. كما كتعرفوا كلاس الا ما فيهاش كونستركتور راه ما تقدرش انستونسي بها لوبجي لان الكونستركتور هو اللي سي اون ميثود كي بيرمي دو كريي لي زوبجي. داكور دونك بالنسبه لا دوزيام ايتاب من بعد ما نكريو لا كلاس ميتي كنكريو لا ستركتور ديال واحد السطر في الريسايكلر فيو كيفاش غادي يكون. دونك كنمشيو للاي اوت كنعملو نيو عاوتاني
وكنختاروا ريسورس فايل لايوت ريسورس فايل. دونك في هذه الحاله انا سميتها ليني ديستيناسيون. دونك كما كتلاحظوا معايا هاد لا لين ديستيناسيون شنو فيها واحد الكونسترانت لايوت وفيها واحد تكست فيو فيها واحد ليماج فيو. داكور دونك بويسكو هادي نحتاج مانيبيليهم باغ لا سويت خصني نعطيهم دي زيد بمعنى الكونتينر كامل. داكور ستار كامل بمعنى داك الكونسترانت لايوت عطيتها في ليد روت روت ديستيناسيون. هذا سميتو نون ديستيناسيون هذا ايماج ديستيناسيون. داكور دونك كيما قلنا هاد لي زيد تقدروا تموديفيهم غير هنايا بهاد ليديتور هنايا بهاد لا باليت. دونك سينو تقدر تدخل للكود وغادي تشوف راه كل اليمون هنا راه عنده الاي دي ديالو. بمعنى راه عندي واحد الكونسترانت لايوت كيما شفتو هنايا عندها في اليد هي روت ديستيناسيون فوسطها كرييت جوج ديال لي زوبجي واحد تكست فيو اللي عنده في اليد نون ديستيناسيون وواحد ليماج فيو اللي عندها في اليد ايماج ديستيناسيون. داكور دونك من بعد في ليطاب الثالثه كما كتعرفوا كنرجعوا للانترفاس برينسيبال. دونك الانترفاس برينسيبال هي ديال هاد لاكتيفيتي. دونك غادي نجبرها فين حتى هي في لو فيشي في لو دوسيي لايوت. دونك سميتها اكتيفيتي جيسون اكت. دونك الانترفاس ديالي شنو فيها واحد الكونسترانت لايوت. داكور وفوق داك الكونسترانت لايوت عندي واحد لو تكست واحد تكست فيو فهمنا وواحد الريسايكلر فيو. دونك بالنسبه للريسايكلر فيو ليدي ديالو هو ار في ديستيناسيون. هذا ديال نحتاج نمانيبيوليه. دونك انا او نيفو ديال هاد الانترفاس بحيث كتجليسي واحد الريسايكلر فيو كتمشي لداك لا بروبريتي ديالو ليست ايتم باش كتليه معايا مع داك لو فيشي. غادي تقول له بمعنى شاك سطر في الريسايكلر فيو غادي يكون على هاد الشكل هذا على الشكل لين ديستيناسيون. دونك كما كتلاحظوا هنا كتمشيو لا تريبيو ليست ايتم وكتسيليكسيونيو داك اللايوت ديالكم. دونك اللايوت ديالي انا مسميه ليني ديستيناسيون اللي فيه واحد ليماج فيو واحد تكست فيو. داكور دونك ليطاب الثالثه ولا ليطاب الرابعه بلوتو لان قلنا في الاول غادي نكريو لا كلاس ميتي جوج غادي نكريو لو لايوت كي فا ريبريزونتي واحد السطر في الريسايكلر فيو. ليطاب الثالثه في الانترفاس برينسيبال اللي فيها الريسايكلر فيو كتليه مع داك السطر ديالو اللي ديكلاريته. وفي ليطاب الرابعه غادي نكريو لادابتر. داكور دونك لادابتر دونك كيما شفنا ديجا. دونك هنايا لادابتر انا سميتو ديستيناسيون ادابتر هو. دونك سي اون كلاس كي دوا هيريتي من هاد لا كلاس ادابتر ديال الريسايكلر فيو. داكور وكتاخد واحد كتديكلاري فيها واحد لا كلاس انترن كي فا ريبريزونتي الا بغيت تدخل داك لي زوبجي غرافيك اللي عندك في واحد السطر في الريسايكلر فيو. دونك هاد الفيو هولدر هاد لا كلاس انترن انا عندي غادي تمانيبيولي تكست فيو ايماج فيو لان الريسايكلر فيو ديالي انا فيه تكست فيو. داكور وفيه ايماج فيو. وبيان سور الروت راه هو اللي جمعهم كاملين لان نقدر لاكسيون مثلا لاكسيون غادي نعملها على ياش على سطر كامل سيتادير فين ما كليكيت لاحظتو كليكيت هنا ولا كليكيت هنايا ولا كليكيت هنا ولا كليكيت هنا. دونك بمعنى خصني حتى هاد ليليمون اللي كي اونغلوبي هادو بجوج الا لاحظتو حتى هو عطيتو واحد الاي دي بمعنى حتى هو غادي نمانيبيولي. دونك هنايا ديكلاريتو بروت صافي. دونك هاد لا كلاس انترن فيها تكست فيو فيها ايماج فيو. دابا هادو خصني نليهم مع هادوك لي زوبجي اللي ديكلاريت هنا. دونك لا ميثود هي find view by id غير هنا بويسكو راك فوسط هاد لا كلاس انترن. داكور فوسط هاد الكونستركتور غادي تريفيرونسي هاد find view by id ما غاديش يطلع لك ديريكتومون ما غادي يعيط لها هاد لوبجي هذا item view point find view by id ديال r point id point non destination. بمعنى هاد تي في ديستيناسيون راه هو اللي كيمثل شنو كيمثل داك لوبجي غرافيك الا بغيت تقول ولا داك لو كومبوزون غرافيك اللي ديكلاريتو فين هنايا الا لاحظتو هنايا عطيتو نون ديس. داكور ها هو نون ديس هذاك ايماج ديس وهذاك روت ديس بمعنى الروت كامل هذاك ليليمون الروت. ها انت هذا راه مسمي في اليد ديالو عملت له روت ديس. داكور دونك هذا هو لادابتر. دونك في لادابتر هنايا كتعرفوا خصنا اوفر رايدي هذوك لي ميثود اللي هما الاون
create view holder. داكور. دونك هنايا كتحدد له شنو هو لو فيشي اكس ام ال اللي غادي يشارجي كي ريبريزونط واحد السطر في الريسايكلر فيو. داكور. وكي ريتورني واحد لوبجي من هاد لا كلاس هاديك انتر اللي شفنا. دونك لا دوزيام ميثود اللي خصها اوفررايد هي اون بايند فيو هولدر. داكور. دونك او نيفو ديال هاد لا ميثود هنايا فين كنطريطيو دوك لي زاكسيون. الا بغيت تقول دوك لي كول باك دي مثلا بحيث غادي نكليكي هنايا، بحيث كنكليكي هنايا كيوقع واحد لاكسيون كنطلع انا غير واحد التوست. داكور. دونك اون بايند فيو هولدر هنايا كتلي دوك لي زوبجي غرافيك مع دوك لي كومبوزون غرافيك اللي ديكلاريتي. دونك هاد لي زوبجي غرافيك ديال لا كلاس انتر اللي سميتو تي في ديستيناسيون اي ام جي ديستيناسيون وروت هادو دونك غادي نليهم. دونك لا ليزون كدير او نيفو ديال هاد لا ميثود اون بايند فيو هولدر. فهمنا؟ دونك هذاك لوبجي دونك هنايا كناخد واحد لوبجي ديستيناسيون اللي غادي يكون عندي في الارراي ليست ديالي. داكور. دونك دابا جو في مانيبيولي واحد الارراي ليست اللي فيها لي ديستيناسيون. دونك شاك اوبجي قريتو. داكور. غادي نقرالو شاك اوبجي قريتو اللي كاين في واحد لا بوزيسيون غادي نقرالو لو نون ديالو وغادي نقرالو لا فوتو ديالو. باش لو نون غادي ننزلو فاين، غادي ننزلو في داك تي في ديستيناسيون. دونك لا ميثود هي بوين سيت تكست باش نكتب في واحد لا زون دو تكست. وباش نافيشي واحد ليماج في وسط واحد ليماج فيو باش نبدل لها السورس ديالها. دونك لا ميثود هي داك لوبجي اللي سميتو انا اي ام ديستيناسيون. دونك لا ميثود بوين سيت ايماج دراوابل وهنا كتعطيه ان اوبجي دراوابل. داكور. بمعنى ديستيناسيون بوين جيت فوتو. دابا هاد ديستيناسيون شنو كتمثل؟ لوبجي اللي كاين في الارراي ليست. قرا لو نون ديالو ونزلو فاين في داك تي في ديستيناسيون، قرا ليماج ديالو ونزلو فاين في داك اي ام ديستيناسيون. وكتبقى لا ميثود اللي هي شنو؟ get item count اللي كترد لك لا طاي ديال الارراي ليست. وكما كتعرفوا بان هنايا هاد الكونستركتور ديال واحد الادابتر كياخد واحد الارراي ليست كوم بارامتر هنايا. داكور. كيبقى داك الكول باك داك لو تريتمون ديال لاكسيون بحيث غادي نكليكي مثلا على واحد السطر. دونك حتى هذيك كدار او نيفو ديال من ديال اون بايند فيو هولدر. انا عملتها كما كتلاحظوا عملتها على الروت كامل بمعنى فين ما كليكيت هنايا كتوقع لاكسيون. تقدروا تاسوسيوها غير ليماج ولا غير لو تكست. الا بغيتي تاسوسيها غير ليماج شنو غادي دير؟ ديك الساعات هولدر دونك هذاك لوبجي كامل بوين شنو اي ام ديستيناسيون بوين سيت اون كليك ليستنر كما كنعرفوا اوفر رايد ديال اون كليك مثلا. داكور. دونك انا شنو عملت هنايا في الكليك؟ شنو كنعمل؟ كنافيشي لا دات ديال واحد لوبجي اللي كليكيت فيه. دونك بويسكو راني كنتريتي كاع لي زوبجي. دونك شاك اوبجي قريتو من الارراي ليست غادي نقرا له شنو دابا لا دات ديالو هي اللي غادي نطلعها في واحد التوست. داكور. دونك هادشي اللي كنعرفو. دابا اللي جديد هادشي ديجا كنعرفوه. اللي جديد شنو هو؟ او نيفو ديال الانترفاس برينسيبال. داكور. اللي سميتها هنا جيسون اكتيفيتي هادي. دونك شنو قلنا؟ غادي نحتاجو نعيطو لداك الريسايكلر فيو. دونك هاني ديكلاريتو هنايا. وغادي نحتاج واحد الارراي ليست ديال لي ديستيناسيون. وغادي نحتاج واحد الادابتر. دونك ديما ريسايكلر فيو اراي ليست وادابتر ديما باش نبغي نافيشي واحد دي دوني في واحد الريسايكلر فيو ديما كانت بازا على واحد الارراي ليست. دابا ديك الارراي ليست سواء نعمرها من اون باز دوني كما شفنا باس كيو ال لايت اولا نعمرها مانيويلمون كما شفنا قبل، اولا نقدر مثلا نعمرها بواحد لو سيرفيس ويب مثلا. داكور. بمعنى تقدر تعمرها واحد لابي مثلا كترد لك دي دوني جيسون وانت تقدر تعمرها بهم. دونك هنا في هذه الحاله غادي نشوفوا كيفاش نبارسي دي دوني جيسون ونعمر بهم الارراي ليست ديالي. دونك كما كتلاحظوا هنا من بعد ما ديكلاريت الريسايكلر فيو والارراي ليست والديستيناسيون ادابتر سميتو دي هنايا. داكور. دونك هنا غادي نمشي انستونسي بهذا داك الارراي ليست لان هنا راه غير ديكلاريتها هنا الراي اللي سميتها ال ديستيناسيون مي هنايا انستونسيتها نيو الراي ليست. دابا سوا نعمرها مانيويلمون. داكور. نقدر نعمرها مانيويلمون دي واحد دي جوج دي ثلاثة هما دي زوبجي ديستيناسيون. دونك هنايا في
اوبجي ديستيناسيون كنعطيها السميه مع لا دات مع لا فوتو. دونك لا فوتو غادي نريكوبيريها باش بقيت دراوا بالار بوان دراوا بالبوان السميه ديال لا فوتو. دونك اللي خصها تكون فين، اللي خصها تكون في داك لو دوسيي دراوا. غير هنا ما كنعملوش ليكستونسيون، كدير بوان سميتها ديريكتوم. هنا كتعمر الاري ليست ديالك. داكور. دونك في هذه الحاله انا ما غاديش نعمر الاري ليست مانيويلمون، قلنا خصني نبارسي واحد لو كود جيسون عاد باش نعمر الاري ليست ديالي. دونك باش نبارسيو الجيسون، ايوا لاحظ معايا مزيان. دونك اول حاجه هاد لي ميثود هادو اللي غادي نبارسيو بهم الجيسون، سيتادير هاد لي زوبجي وهاد لي كلاس اللي غادي نخدمو بهم، يقدروا يطلعوا لنا اون اكسبسيون. داكشي علاش عملناهم هاد لو تريتمون كامل عملتو في وسط واحد لو بلوك تراي وكاتش. دونك بالنسبه للاكسبسيون اللي تقدر تطلع هي الجيسون اكسبشن. داكور. دونك اول حاجه شنو كنعملو، كنانستونسيو واحد لوبجي جيسون اوبجيكت. دونك انا سميتو ريدر نيو جيسون اوبجيكت، وكتعطيه هنايا داك لو كود جيسون الا بغيت تدخل. دونك لو كود جيسون دونك عباره على اون شين دو كاركتير ديكلاريتو هنا، عباره على ايش، على اون شين دو كاركتير هنا سميتها داتا. داكور. دونك الكي الاول شنو هو، هو ديستيناسيون، ولكن كيبوانتي على ايش، على ان طابلو. دونك ديما قلنا فين ما تجبر هاد لي كروشي هادو، دونك المعنى ديالهم راه ان طابلو. بمعنى بحيث غادي نكليكي على، بحيث غادي نبوانتي على ديستيناسيون كونكلي، شنو غادي نريكوبيري، غادي نريكوبيري ان طابلو دوبجي. واش فهمنا؟ دونك داكشي علاش ديكلاريت اوبجي اللي سميتو انا ريدر. داكور. جيسون اوبجيكت، ها هو انستونسيتو عطيتو هاد الداتا كامله هادي. داكور. دابا قلنا الا بوانتينا على بالكي ديستيناسيون غادي نطيح في واحد الطابلو. دونك لاحظ معايا مزيان دابا شنو ديكلاريت جيسون اري. دونك كاين جيسون اوبجيكت اللي كيبوانتي على اوبجي، لان هذا كامل هو غادي يعتبرو اوبجي. ولكن الا بوانتيت على ايش، على ديستيناسيون، راني كنهضر على ايش في الفالور، كنهضر على ان طابلو. داكشي علاش ديكلاريت هنايا واحد لوبجي من هاد لا كلاس جيسون الري. دونك انا سميتو ديستيناسيون افيك اس. دونك باش كنقراوه بلوبجي كامل اللي هو شنو، ريدر بوان جيت جيسون الري. دونك بحيث تبغي تقرا ان طابلو ديال لي زوبجي، دونك لا ميثود هي جيت جيسون الري. بغيتي تقرا غير اوبجي واحد، دونك غادي نشوفوا لا ميثود هي جيت جيسون اوبجيكت. بغيتي تقرا غير واحد القيمه، ديك الساعات كتعمل جيت سترينغ ولا جيت انت كما غادي نشوفوا دابا. واخ دابا بحيث قلت ريدر بوان جيت جيسون الري وعطيتو في الكي ديستيناسيون. دونك ديستيناسيون هي هادي هي الكي. دونك غادي تروتورني لي هي شنو قلنا، غادي تروتورني ان طابلو، ها هو سميتو ديستيناسيون باس. سي ان اوبجي دو تيب جيسون الري. دونك بحيث غادي نقول طابلو خصني نباركوريه اليمون باليمون. دونك باش نباركوريو اليمون باليمون عملت واحد لا بوكل فور اللي كتبدا منين، من زيرو حتى لاطاي ديالو اصغر قطاي. داكور. لان الطابلو ليليمون زيرو، ليليمون زيرو هو لو بروميير اليمون، واخر اليمون راه عنده لانديس لاطاي ناقص واحد. دونك انا عملت هنا اصغر من قطعا ديستيناسيون باس بوان لانكت اي بلس بلس. دابا بوغ شاك اي، الا بغيت تقول بوغ شاك اي، هاد لوبجي كامل لانديس ديالو شحال، زيرو، وهذا لانديس ديالو شحال، واحد، هذا لانديس ديالو جوج الى اخره. داكور. دونك بوغ شاك اي، دونك بحيث غادي نقرا واحد لاكاز راني كنقرا اوبجي. دونك هذا كامل اوبجي. دونك في هذه الحاله شنو غادي نديكلاري جيسون اوبجيكت سميتو اوبجي باش ديستيناسيون بوان جيت جيسون اوبجيكت اللي كاين في لاكاز اي. داكور. دابا واحد لوبجي مثلا هذا اللي كاين في لاكاز زيرو شنو عنده لا فيل وعنده لا فوتو وعنده لا دات ديالو. دونك انا باش نقرا هاد لي زيليمون لحقاش غادي نحتاج دابا شاك اوبجي خصني نانستونسيه باش ننزلو في الارراي، في الارراي ليست. دونك هاني قريت لو نون باش بهاد لوبجي هذا بوان جيت سترينغ وعطيت الكي، لان بحيث غادي نقول له الكي هي فيل شنو غادي يريتورني ليه اون شين دو كاركتر. ها هي فيونيس. كون كانت مثلا واحد ولا غادي نعمل جيت انت، كون كانت 1.5 غادي نعمل جيت فلوت، كون كانت ترو ولا فولس غادي نعمل جيت بوليان. داكور. واش تفهمنا؟ دونك بمعنى الكي ديما كيكون شين دو كاركتير، مي لا فالور تقدر تكون سترينغ، تقدر تكون انت، تقدر تكون فلوت، تقدر تكون بوليان الى اخره. دونك بور سامبليفي دابا بويسكو غادي نحتاجوهم حنايا غير في لافيشاج، انا كاملين ديكلاريتهم كاع لي زاتريبي كاملين ديكلاريتهم سو فورم دون شين دو كاركتير. ميم التسميه ديال لا فوتو. داكور.
دونك انا غادي نقرا دابا اتريبي باتريبي هو لوبجي بوان جيت سترينغ. دونك الكي هو فيل غادي يرد لي. دونك الكي هو فيل داكور غادي يرد لي لو نو، لان الكاين عملت له هنايا شنو هو فيل، وانا سميتو هنايا هو لو نون ديال ديستيناسيون. تفهمنا؟ لا دات عاوتاني بقيت سترينغ. الكي شنو هو دات ديستيناسيون هاهو. داكور شنو بقات لي لا فوتو، غير هنا لا فوتو بحيث غادي ندير بوان جيت سترينغ والبوان تي فوتو غادي يرد لي السميه د لا فوتو. ما خصنيش ليكستونسيون ديالها، بلاش ليكستونسيون بلاش. يعني غادي نشوفوا دابا باش كنقراوها يسوفي تكون كتعرف السميه ديالها. داكور دابا غادي نجيو لهنا بحيث نبغيو انستونسيو واحد ديستيناسيون، واحد لوبجي ديستيناسيون. ما عندي المعلومات، عندي لو نو، عندي لا دات، وعندي لا فوتو. غير لا فوتو عندي السميه ديالها. داكور دونك بحيث غادي نبغي انستونسي مثلا. دونك ها هي ديستيناسيون. باردون. دونك ها هي عندي ديستيناسيون مثلا دي. دونك بحيث غادي نجي لهنا هانت غادي نعطيه لو نو اللي قريت ياك، وغادي نعطيه لا دات اللي قريت. مي باش غادي نوصل لا فوتو خصني نعطيه داك السميه، والسميه ما غاديش تنزل ما تقدرش بوانتي فاريابل. دونك غادي نعملو ار بوان دراوابل بوان السميه ديالها. بس كنعملو هنا باش نختارو كيعطيني غير السماوات اللي عندي هنا، اما باغي اما امستردام، سيتادير غير لي زيماج اللي عندي هنايا. الوغ كو فوتو راه سي واحد فاريابل، سي اون فاريابل. واش فهمنا؟ دونك هنا ردوا البال معايا مزيان لواحد لاستوس. دونك بحيث نبغيو ريكوبيري واحد الدراوابل وعندي السميه ديال لا فوتو مستوكيه في واحد الفاريابل بحال في هذه الحاله هذه. ما نقدرش نعمل بوان فوتو هنايا، هكا ما غاديش تطلع لي اصلا. خصك تعطيها السميه ما تعطيهاش الفاريابل. ما عرفتش واش عرفتوا المشكل ولا لا. دونك حيت كندير ار بوان دراوابل دونك جيت دراوابل غادي ريكوبيري واحد دراوابل ار بوان دراوابل بوان السميه ديالو اللي كاينه هنا. ما تقدرش تعطي فاريابل، تقدر تعطي مثلا اللي كاين تما. كاينه فينيس، كاين امستردام، هاي تقدر تعطي هادو. داكور واش تفهمنا؟ مي ما تقدرش تعطي الفاريابل، ما تقدرش تعطي الفاريابل. دونك في هذه الحاله شنو كنديروا؟ لاستيس شنو هي؟ انا خصني ريكوبيري. دونك هنا بحيث كنقول جيت دراوابل هو نورمالمون شنو شنو كيريكوبيري هنا؟ كيريكوبيري واحد الاي دي، واحد لونتي. واش تفهمنا؟ لونتي ديال ليماج. الا عطيتيه انت السميه راه كيريكوبيري لك لونتي واحد ليد ديالها. ار بوان دراوابل بوان سميتها كترد لك اونتي واحد ليد. انا شنو عملت هنا؟ ريكوبيري داك الاي دي. دونك تقدر تريكوبيري الاي دي الا كنتي كتعرف السميه. دونك هنا السميه تقدر تعطيها فاريابل. لاحظتوا؟ دونك لا ميثود شنو هي؟ عقلوا عليها مزيان. get resources point get identifier بمعنى غادي ريكوبيري لي دي دابا. داكور هنا كتعطي السميه د لا فوتو تقدر تنزلها اما شين دو كاركتر. داكور امستردام مثلا، او لا تعطيها سو فورم ديال واحد الفاريابل. الفاريابل شنو سميتها هنا؟ سميتها فوتو. داكور لو دوزيام بارامتر دراوابل بما شنو باغي تريكوبيري؟ باغي تريكوبيري واحد ليليمون دراوابل. تروازيام بارامتر شنو كتعطي الباكيج فين كاين. داكور دونك الباكيج انا اللي خدام فيه شنو هو com بوين اكزامبل بوين تي دي ام كونتاكت اس كيو ال لايت مثلا. داكور دونك هو اللي غادي تعطيه هنا. دونك هاني دابا قدرت ريكوبيري الاي دي. باش غادي نجي انستونسي واحد لوبجي ديستيناسيون غادي نعطيه لو نون اللي هو فاريابل اللي قريته بالجيسون. داكور لا دات تا هو فاريابل اللي قريته بالجيسون. مي ليماج شنو غادي تعطي الايد ديالها اللي ريكوبيريتيها بهاد لا ميثود اللي شفنا دابا. دونك لان المشكل اللي قلنا قبيله بحيث كتعمل جيت دراوابل ار بوان دراوابل بوان ما تقدرش تعطي فاريابل، كتعطي السميه ديالها اللي كاينه فاين فداك لو دوسي دراوابل بلا اكستونسيون. حنا شنو عملنا هنا؟ ريكوبيرينا الاي دي ديالها باش بلا ميثود جيت ريسورسز بوان جيت ايدنتيفاير كتعطي هنايا فاريابل ولا سميتها هنا ماشي مشكل. لو دوزيام بارامتر دراوابل. لو تروازيام بارامتر هو الباكيج فين راك خدام. دونك هنايا قدرت دابا نانستونسي واحد لوبجي ديستيناسيون دي بنيو ديستيناسيون كنعطي له نو لا دات. وهذا البارامتر هذا هو جيت دراوابل ديال الاي دي لان راه ريكوبيريت الاي دي ديال ليماج هنا.
داكور. دونك دابا اون فوا انستونسيت واحد لوبجي ديستيناسيون غادي ناجوتيه للأراي ليست ديالي. دونك هاد لا بوكل هادي كما كتلاحظوا هنايا قريت كاع لي زوبجي اللي كاينين في هاد الطابلو ديال لي ديستيناسيون. نعاودو باش تقراو واحد لوبجي شنو هي لا ميثود؟ هي جيت جيسون اوبجيكت. باش تقراو ان طابلو لا ميثود هي جيت جيسون اري. باش تقراو واحد القيمه دونك هنا شنو كتعملوا؟ جيت انت ولا جيت سترينغ ولا جيت فلوت الى اخره وكتعطي الكي ديالك. فهمنا؟ دونك هنا من بعد ما عمرت الاري ليست ديالي غادي نجي انستونسيو بعدا نليو داك الريسايكلر فيو غادي نديوه مع هذاك الريسايكلر فيو ديالنا اللي انستونسينا. من بعد كنكري واحد الادابتر وكتعطيوه في البارامتر داك الاري ليست ديالك. دابا غادي تابليكي داك الريسايكلر فيو غادي تابليكي عليه داك الادابتر اللي هو الدي ا وغادي تريغلي لافيشاج بلا ميثود سيت لاي اوت مانجر وعطيناها كوم اوبجي نيو لينير لاي اوت مانجر. داكور. دونك هادو هما لي زيتاب الا بغينا نبارسيو واحد لو في واحد لي دوني اللي عندي في ان سو فورما جيسون. دونك هنا ما لوديتش الفيشي نقدروا نلوديوه مثلا بما ان هادشي كامل يقدر يكون عندي في واحد لو سيرفيس ويب. انا شنو عملت هنايا؟ عملت هذاك لي دوني ديكلاريتهم سو فورم دون شين دو كاركتر مي ليسونسيال خصني نعرف كيفاش نبارسي جيسون. داكور. نعاودو دونك لا ميثود شنو كتكري واحد لوبجي جيسون اوبجيكت وكتعطيكم بارامتر داك لو فلو لي دوني جيسون ديالك. داكور. من بعد بحيث غادي تبغي تبوينتي على واحد ليليمون هنا كتشوف واش هذاك ليليمون اللي الكي ديالو كترد لك اري ولا كترد لك اوبجي. الا كانت كترد لك اري كتخدم بلا ميثود جيت جيسون اري. كانت كترد لك اوبجي كتخدم بلا ميثود جيت جيسون اوبجيكت. بغيتي تريكوبيري غير الفاليو كتشد داك لوبجي وكتعمل جيت سترينغ ولا جيت انت ولا جيت فلوت الى اخره. داكور. دونك هادي هي الانترفاس ديالنا. دونك كما كنلاحظوا هنايا دونك هادو هما لي دوني اللي عندي هنايا. دونك عندي ثلاثه ديال لي ديستيناسيون اللي هما فينيز وباري وامستردام. دونك الا جيت لهنا وراني دابا هاد لو فيشي ديالي هذا دونك انا كيرد لي بداك الترتيب بالاوردر لان ستوكيت هذا مورا هذا مورا هذا. دونك فينيز هي الاولى موراها باري موراها امستردام. دونك الا كليكيت على واحد ليليمون كيعطيني لا دات ديالو. داكور.